مش تديها عطسه بقى كده وبرابير يلا ارحمنا شويه. الواحد لما يجي يعطس يحط ايده على وشه او يحط منديل على وشه، مش قنبله نازله كده على طول تنتشر في المكان. ارحمونا شويه، مش كده. انا اعرف ابو واحد صاحبي لما كان بيعطس في اليوم ده، تمام، كان في 2 من ولاده بيخشوا الانعاش، والست بتاعته مراته يعني، تمام، بيبقى فاضل لها 6 اشهر حاله حرجه وهتموت خلاص. او هي بتموت اصلا لما بيعطس، بتموت. ارحمونا، ايه ده يعني؟ تمام. الواحد دول لما يجي يعطس بينتقم منك، بيلسوعك كده كانه ماسك رشاشه. ايه في ايه؟ مطره نازله فجاه كده، رعد حصل، برق في المكان، وقعد وسع واحد هيعطس. ها يعني مطره نازله فجاه، مطره نازله من السماء. طبعا هي مش نازله كده، هي ماشيه كده، ماشيه لقدام طبعا وبتنتشر في المكان. خلي عندك ادب شويه. انا اعرف واحد بيقول لي يا بابا يا عمو، لما كان بيعطس كنا بنستخبى تحت السرير، ونقعد نقول لماما يا ماما هو بابا خلص عطس، يقولوا لا لسه شويه. استغمايه بقى، استغمايه، بيعملوا استغمايه. ارحم شويه نفسك، مش كده. مراته بتطرده بقى، بتقول له امشي اطلع اعطس بره. هتعمل ايه؟ يروح الراجل يخبط على واحد صاحبه في حاره العطاسين، يقول له ممكن لو سمحت اعطس عندك النهارده؟ يقول له يلا المعطوسين لبعضيهم، يقوم عطس في وشه. ما بيتبادلوا بقى العطس عادي يعني. وبعدين في انواع العطس، في عطسه المزز اللي هو هاتسي ويرحمكم الله يا اختي انت عادي. وفي بقى العطسه بتاعت العيال الصغير هاتسي، دي ماشي، ده لسه ما طلعش يعني. طب في بقى عطسه المراهق، العطسه اللي بتنزل حاجات بقى من المناخير، هاتشي يرد ومنزل يظرفك. طبعا انت مراهق مش هنحاسبك برضه. اما الكبير ده المتجوز العاقل، يربط منديل هنا ويعطس على طول. انا شايفك الصبح شاري مناديل من عند البقال، ما بتستخدمهاش ليه؟ ها؟ ما تستخدمش مناديل في جيبك ليه؟ لازم يعني تفرش العطسه بتاعتك علينا؟ ارحم شويه يا جدع، في ايه؟ انا ببدا حمله من دلوقتي اسمها اعطس في منديلك. هجيب شوالين كده واجيب 4 بودي جاردات يوزعوا المناديل بالاقراع، خد اعطس في منديلك. نعمل بنارات بقى كده وحاجات كده وحركات. ما هو ده، هي دي الحمله اللي انا هبداها يا جماعه. اه وعامل جمعيه الرفق بالمعطوسين فيهم. طبعا ضعايا طبعا الناس اللي بتاع. اربط المنديل هنا كده وخليك جاهز على طول. خلي المنديل صاحي زي السلاح صاحي كده. اياك اشوفك بتعطس في وشنا تاني. مش تديها عطسه بقى كده وبرابير ويلا ارحمنا شويه. كانوا في عطسه بقى اللي هي ما بين العطسه واللا عطسه، دي نظريه كده هنبقى نحكيها، اللي هو تقوم راجع تاني تحس ان روحك طلعت كده وتردد تاني. انت حيرتنت هتعطس ولا مش هتعطس بقى النهارده؟ في ايه؟ احنا بناخد الرياكشن بتاع العطسه وبعد كده نقوم راجعين تاني ويقوم عاملها تاني، ناخد الرياكشن. في ايه حيرتنا؟ استغفر الله العظيم يا رب.